هي كاينه مجموعه من المتراكمات، والتراكمات قويه ومتعدده منذ دورات. وكما قلنا الا رجعتوا للدورات غتشوفوا هذه المساله. المنادات ديما بدور السلطه واهميتها وحضورها وجوابها على مجموعه ديال الاسئله. الاكثر من هذا هو ان السلطات لا المحليه ولا الاقليميه اصبحت تتدخل في اختصاصات المجلس. واعطي بعض الامثله فقط غير للتمثيل او للمثل. المساله الاولى، غريب امر هذه المدينه وامر هذه السلطه في هذا الوقت بالضبط انها تراسل رئيس المجلس البلدي وتقول له ما تمنع الساحات العموميه باش ما دارش فيها شي نشاط. وهذا ماشي من اختصاص السلطات المحليه ولا الاقليميه، هذا من اختصاص المجلس البلدي. المجلس البلدي من حقه يرخص المكان، والسلطه من حقها ترخص او ما ترخص شيء المضمون ديال النشاط. اما باش يعود باش المدينه يراسل رئيس المجلس البلدي يقول له منع الانشطه في الساحات العموميه، هذه ظاهره خطيره جدا. اكثر من هذا ان الباعة الجائلين كنعرفوا كاين عمل مشترك ما بين المجلس البلدي وما بين يعني السلطات المحليه. فاذا به اصبحنا السلطات المحليه كدير امور اللي من حقها تستشر ومن حقها التعاون مع المجلس البلدي. فكنشوفوا الباعة الجائلين السلطه واحد الوقت عينت لهم مكان ورا مرجان، كتهيئ راسها، كتحسن راسها، كتناقش راسها، المجلس البلدي غائب تماما ومغيب. شويه حولت الباعة الجائلين من ساحه قرب المقهى ديال طرز الله يرحمه يعني شارع محمد السادس الى يعني جانب الملعب البلدي مولاي الحسن الثاني. معناه هذه الاجراءات كلها خاص المجلس البلدي يتخذ فيها اجراء والسلطه المحليه تنفذ. فاذا بهذا الشيء في غياب وفي تغييب المجلس البلدي بصفه نهائيه. اعطيت امثله من هذا. لا نعطي مثال اخر وهو المشروع اللي هو حديث الساعه الان، هو ديال بلون داميناج، تصميم التهيئه. كنعرفوا الاخوان يعني كيبدل المعالم ديال المدينه والاطراف ديال المدينه. فلحد الان المجلس البلدي باقي كيعمل بتصميم التهيئه القديم، في حين تصميم التهيئه الجديد حاضر ولكن في الرفوف باقي لحد الان ما خرجش الوجود. وشنو كيوقع على هذا الشيء؟ كيدخلوا يعني المتآمرين وكيدخلوا المنعشين وكيدخلوا صاحب العقار وكيستغلوا هذا التصميم هذا، وكيبداو يبيعوا اراضي وكيبداو يهيئوا الجزيئات وكيبداو يخلقوا مشاريع اللي المجلس البلدي في الوثائق ديالو في الاداره ديالو راه كيتعامل مع تصميم التهيئه القديم، في حين ناس اخرى كتبني مشاريع ديالها على تصميم جديد اللي هو عند السيد العام وباقي لحد الان. كنقول لحد الساعه راه باقي الان. اش كيوقع؟ كيجي واحد مستثمر ولا انسان عادي ولا كذا كيحط واحد التصميم على واحد مشروع معين، كيحطوا على اساس تصميم التهيئه القديم. فالسلطه او المجلس البلدي كيتعامل مع هذا التعامل عادي. فاذا بك كتنوض السلطه وكتعود تحتج، انتم جايبين اخبار، انتم كذا راه ما بقاش ذاك المشروع اللي كان. راه من حق هذا المواطن اللي حط هذا المشروع من حقه يقاضي المجلس البلدي ويربحه قضائيا. علاش؟ كنقول غياب هذا التنسيق وعدم اخراج هذه الملفات الحيز الوجود. نعطي امثله اخرى. كاين مشاريع اللي كما ذكروا الاخوان، مشاريع اللي من 2009 وباقي لحد الان كمل. لحد الان من 2009 ملي جات السلطه الاقليميه السيد العام سد على كل شيء بحجه حتى ندرسوا هذه الملفات، وباقي نسد عليها الان تحت هذه الذريعه هذه حتى نقادوا الملفات. الى متى؟ هذا استهتار. ونعطي مثال محطه طرقيه.
وحنا كنا سكان مدينه قريبه متشوقين لواحد المحطه طرقيه في واحد المستوى تليق بهذه المدينه. لحد الان لا اثر، الوثائق مطموسه، التعليلات كلها يعني التواءات، كنقول بين قوسين التواءات، حتى شي حاجه باقا ما خرجتش للوجود لحد الان. المشكل ديال النقل الحضاري تعطات في الاول واحد الصفقه معينه وتبتات الصفقه على واحد الشركه معينه، بعد جا السيد العامل وحبس كل شيء بحجه نقلبوا على شي وسيله اخرى. مرحبا، جات وسيله اخرى هي شركه التنميه المحليه اللي غادي يساهم فيها المكتب الشريف الصفات، يعني 6 ملاير ديال السنتيم. لحد الان يلاه بدات الامور كتململ، هذه تقريبا 3 سنين ولا 4 سنين وحنا كنطرحوا النقل الحضاري كننتظروا فيه. قس على هذا اللي كيبقى فينا الحال اكثر، وهو مشاريع تم التوقيع عليها في العمل، منها ديال الفردوس، منها ديال ساحه بن عمير. والغريب في الامر اللي دخل المدينه وصار ذاك السياج ديال الحديد ديال ساحه بن عمير كيقول مشروع واستبشرنا خيرا، فاذا ملي كنطل من الشقق استسمح ارض واقع عاريه على حالها، وحنا كنعيشوا في الوهم، كنعيشوا في السراب. ملي كنقولوا في هادشي في الدورات ديالنا كما قال السي الزهر، يعني الناحيه الامنيه هذه النقطه فاضت الكاس يوم الجمعه الصباح. انسحبنا يعني الناحيه الامنيه، كنقول الناحيه الامنيه ما توفر لناش الجو ديال الامن. وانا اقول وكنتحمل مسؤوليتي الشخصيه في هذا الامر، كنقول اكاد اخشى ان يكون الامر مبيت، ان يكون الامر مبيتا. لماذا؟ كيف يعقل؟ وقع هذا وترفعت الجلسه، والجلسه كنعرفوا الدوره فيها الميزانيه اللي هي لها مكانتها في التسيير، وكنتظروا ساعتين ولا من يجيب ولا من يهاتف ولا من يسائل ولا. والدليل على هذا كما ذكر السي فاسي، الدليل على هذا انه تبين لنا ان هناك تواطؤ وهناك امور مقصوده، وهو ملي كنتسناو الناس ديال السلطه يجيو كذا كيقول ما في روسناش. السيد باشا ما في راسوش، الشاف دياجي ما في راسوش، السيد العامل ما في راسوش، والمسؤول ديال السلطه في هذاك النهار هو رئيس المنطقه الحضاريه الثانيه، يعني غادر المكان دون رجع لحد الان. ما عمرنا شفنا لحد الان باقي ما شفناش فين صيفطوه ولا شنو كيدير الله اعلم. اذا هذا كيدل دلاله قاطعه على ان هذه المؤسسه الدستوريه فهي مهمشه ومتعمد تهميشها وتغييبها ويعني نسيانها وهكذا. اذا هذاك تبين لنا بالملموس بهذه 3 ايام اللي عشنا. اذا هذه النداءات ديالنا مع السلطه والقطيعه مع السلطه ماشي وليدات اليوم، راه رجعوا المحاضر وراه الاشاره انها دائما كنأكدوا كنقولوا السلطه صبحت غير موجوده في هذه المدينه هذه. فينا هي السلطه؟ في اللجان وفي الدورات كنطرحوا اسئله اللي خاص السلطه تجاوب، من حقها هي اللي تجاوب، ولكن ما كاينش. وحتى ذاك الممثل اللي كيجي بعض الكتب ديالنا لا علم به. اذا كيف يعقل حاضر المجلس كتمثل وملي تسال على ملف اللي هو ديال السلطه كتقول لا علم له. اذا ما دورك هنا؟ تجي كترفع واحد التقرير فلان هذا قال وهذا اش قال وهذا اش قال وهذا قال، هذا راه عين هذا راه كذا. هذا هي المهمه، هذه السلطه، هذا هو تمثيل السلطه في هذا المجلس ديال اللي كيمثلوا فيه 43 ديال الاعضاء. يعني لا يعقل وما رضوهاش باش يكون عندنا المجلس بهذا المستوى. بغيت نقفز مدينه قريبه بالتعاون مع الجميع وننميوها وننفذوا التعليمات ديال صاحب الجلاله والخطابات ديالو، مقاربه التشرع، الحكامه الجيده، العمل المتكامل والمنسجم هذا الشيء كله بغينا نجسدوه في ارض الواقع. ولكن مع من غننفذوا هذه الامور هذه؟ مع لوحدنا؟ اولا المعتصم الحمد لله الجهاز التقريري هو المعتصم باكمله، هما المعتصمين في اي خطوه واي مستجد كنداولوا فيه. والحمد لله
التناغم ديال الافكار والرؤى متقاربه وغياب الحسابات السياسيه الضيقه كتخلينا نخرجوا قرار في دقيقتين او ثلاثه. اذا من بين الخطوات النضاليه نحن كما قال الحاج نحن معتصمون مكرهين لا ابطال. الاعتصام تفرض علينا التعنت ديال السلطه الاقليميه. حنا مستعدين في سبيل المصلحه ديال هذه المدينه، في سبيل ارجاع الهيبه لمؤسسه دستوريه ننتمي لها، اننا ناخذ كافه الاشكال النضاليه. هذا الشيء راه مسطر في البيان، واقصى ما يمكن اننا نديروا القطيعه مع التمثيليه اللي بالطبع قدموا استقالات، ونعتذروا الهيئه الناخبه على الى طلبنا راه نقدموا استقاله، لاننا اذا كنا غنبقاو داخل مؤسسه دستوريه مهمشه، كنقولش مهمشين، حنا يحسب لنا 1000 حساب، مكونات المعتصم يحسب لها 1000 حساب، ولكن المؤسسه مهمشه. اللي تعود الشيء اللي قال الحاج ما نعاودش نعاودو، تعود السلطه كدير اللي بغات. اذا كاين واحد ميزان القوى مختلف، ما كاينش واحد ميزان القوى متقارب. اذا حنا ما رضيناش وما غرضوش لنفوسنا. اذا حنا غنمشيو في تحويل الاعتصام للعمل، نمشيو للاستقاله، نمشيو المسيره ماشي قدام للرباط، نستدعيو الهيئات الوطنيه، نتصلوا بالحكومه، نتصلوا بالوزاره، جميع الاشكال اللي غيشوفوها الاخوان داخل المعتصم انها صالحه في هذاك الوقت، راه حنا غادي اللي اساسي. وهذا بصدق الاخوان هو ان الهاجس الكبير هو مصلحه هذه المدينه. باش يكون ملم الباشا الحديقه ديال الفردوس كيقول لك غتطلع ب 600 مليون، في حين الحديقه غتطلع ب 300 و200. اذا هذا الدوسي ما ضدوش، اذا ما مؤهلش يحضر معايا بالدوره. السيد الباشا ما عرفش الطوبيسات فين واصلين، اذا خصو ينسق مع قسم الجماعات المحليه، ينسق مع قسم الصفقات، ينسق مع الماليه ديال العماله باش يضبط ملفات ويضبط الميثاق. لان ممكن حنا كسياسيين نخطئوا في واحد الاتفاقيه ولا نعواجوا في واحد المقرر، خصو يصوبوا لينا. هادو هما رجالات الدوله اللي بغينا، هادو هما المسؤولين اللي بغينا المدينه تخرج. واش حنا ديما مدينه تخرج يتعطاو مسؤولين من هالطينه، كنطلعوا ندويو على ملف كنبداو نعاودوا على بكري. حنا بغينا مسؤولين واعيين، الاختصاصات محدده القانون، التشارك محدد القانون، عندك اختصاصات المجلس وعندك اختصاصات العامل واختصاصات الباشا، هادشي واضح. اذا يبقى هذاك الوثيقه هي شريعه المتعاقدين اللي هما حنا وانتم. اذا اخوان خلاصه ابتلينا بباشا لا يفقه شيء، اخر مدار اخر طامه كبرى هو كيدخل لهذه البنايه وكيوقف في المعتصم كيقول لك انا مسؤول على البنايه، راه غادي اخوان اضطروني ندخل معكم في المواجهه باش نخوي البنايه بالقوه. هذا سلوك اعتقد ما مسموحش به. اولا الامر ديال الاخلاء بالقوه ماشي من اختصاصه. ثانيا كاينين المنتخبين، كاين اللغه اخرى، كاين المسائل الحامله، كاين مجموعه الهيئات ممكن تدخل، كاين ما تواصلناش حنا وما تقاديناش وداك الشيء كاع انتخابويه وكذا، كاين ناس يدخلوا على الخط باش نحيدوا الشوكه. اذا كنا كنقلبوا على مصلحه المدينه هذا الشيء اللي نسعوا فيه. اذا كنقلبوا على الاصطدام حنا مستعدين ليه، ولكن حنا ابانا منا بان مصلحه المدينه اكبر من عبد الكريم ومن عفيف ومن حنا كنقولوا دائما نحن مع الحوار، نحن مع التقارب بين جوج المؤسسات، هذا شعار المرحله. ولكن هاد الناس كنتمناو يفهموا هذا الميساج. اعتقد راه باقي ما فهموش. شي سؤال الاخ